ان هذا الامر اللي وصلت لي المؤسسة الرسميه، كتوقفوا الدعاة والخطباء، العلماء الكبار في البلاد، العلماء الكبار، محمد الامين بوخبزه حفظه الله وشافاه الله، قال لك جاتني الورقة ديال التوقيف من دروس المسجد، جايبها ليه مسؤول ديال الاوقاف، وجاية معاه قال لك الناقله، الطوموبيله ديال البوليس، الناس سميتو السيارة ديال الامن. قال لي مالكم جايبين معاكم الامن؟ واش انا غادي نهرب؟ اسويريتكم المفتاح ديال المسجد. وعطاه الورقة وان لا تقوم باي نشاط ديني. قال هذاك واش نبقى نصلي بعدا؟ نبقى نصلي؟ يتحكم عليه. قال لنا مسكين الله يشافيه ويعافيه: فسجدت لله شاكرا، انا ما قادش على هذه المهمة اللي جات منهم واوقفوني. علماء الكبار، وتجيبوا السفهاء والساقطون واللي كيحبوا الدنيا، كيتجراو عليها ويبدلوا بصله، بدل كل شيء بصله. اتقوا الله في هذه الامه، المؤسسة الرسميه، اتقوا الله في هذا الدين، اتقوا الله في المساجد، اتقوا الله في الدعاة.